سلام، ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناتي الفرنسيه مع ساره. اول حاجه حبيت نستسمح منكم لاني ما قدرتش نحط فيديوهات هذا الاسبوع لاني كنت شويه مريضه. دونك فوالا اليوم ان شاء الله نتابعوا دروس الاعراب، وراح نشوفوا واحد من اهم الافعال المستعمله في اللغه الفرنسيه اللي هو لو فيرب فالوار. فالوار يعني يجب او يجب ان، وهو فعل شويه اكسبسيونيل، دونك فريد من نوعه شويه لانه فيه يعني دي كاركتيرستيك ما كانش في الافعال الاخرى. دونك تابعوا معي نشوفوا تو سويت ان شاء الله. واذا كان مرة تزوروا القناه نتمنى انكم تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد، وكذلك خلوا لي رايكم في التعليقات وخلوا لي واش تحبوا تشوفوا ان شاء الله في الدروس المقبله. اول قاعده مهمه حبيتكم تعرفوها انه لو فيرب فالوار يتصرف فقط مع ضمير الغائب هو، دونك فقط مع il au singulier. ما نقدروش نستعملوه مع لو ريست يعني دي زارتيكل. باغ اكزومبل ما نقدروش نقولوا tu as fallu ولا nous fallons ولا non، tout ça c'est faux. نستعملوه فقط مع il كما راح نشوفوا في الاعراب. الان نشوفوا لو فيرب falloir au présent. دونك صيغه تاع لو فيرب falloir في البريزون هي il faut. دونك فقط il faut، ما نقدروش نقولوا je faut ولا tu as faux ولا non، فقط il faut. Exemple, il faut sortir maintenant. Il faut sortir maintenant يعني لازم نروحوا في الحين أو الآن. ديجا الحاجة اللي لازم تلاحظوها إنه بعد الفيرب فالوار هنايا كاين ان دوزيام فيرب، دونك هاد دوزيام فيرب ما نصرفوشو، وهذه قاعدة إلى جو فعلين متتابعين الثاني يبقى غير مصرف أو يبقى في l'infinitif. Quand deux verbes se suivent, le deuxième se met à l'infinitif. نشوفوا مثال ثاني. Il faut partir immédiatement. Il faut partir immédiatement يعني يجب أن نذهب في الفور. كذلك هنا كاين فعلين، دونك الفيرب partir قاعد في حالته تاع الانفينيتيف يعني ما صرفناهش. نشوفوا الآن لامبارفي اللي هو الماضي البعيد، نقولوا il fallait. il fallait يعني توجب عليك ولا كان لازم عليك. Exemple, il fallait que tu lui dises ces 4 vérités. Il fallait que tu lui dises ces 4 vérités يعني كان لازم عليك تقول ليه بالحقيقة تاعو. هنايا تعمدت ان نحط لكم صيغة سبجونكتيف، معناها il fallait que بعد que يجي الفعل مصرف في صيغة سبجونكتيف، وهذه حالة جد مستعملة مع لو فيرب falloir. سينو كاين الحالة الثانية اللي هي يكون بعده فعل غير مصرف كما شفنا tout à l'heure. Exemple, il fallait prendre soin de tes affaires. Il fallait prendre soin de tes affaires يعني كان لازم عليك تهتم بأغراضك، وهذه الصيغة تستعمل في التوبيخ أو في النصح عادة. Le passé composé أو الماضي القريب صيغة تاعو il a fallu. il a fallu اللي هي تستعمل عادة يعني لوصف فترة زمنية أو لتحديد فترة زمنية. Exemple نقولوا il a fallu 2 semaines pour recevoir mon colis. Il a fallu 2 semaines pour recevoir mon colis. هنا بعد il a fallu جاء اسم، donc 2 semaines يعني استغرق الوقت أسبوعين لكي يصلني الطرد نتاعي. Il a fallu 2 semaines pour recevoir mon colis. نقدر نقوله ثاني il a fallu attendre. Il a fallu attendre 2 semaines pour recevoir mon colis. هنايا كاين deuxième verbe بعد fallu، donc حطيناه في l'infinitif. Il a fallu attendre يعني كان لازم ننتظر أسبوعين حتى يوصلني الطرد تاعي. نتمنى إنه الفكرة تكون وصلتكم. falloir au futur ولا في المستقبل نقولوا il faudra. il faudra معناها لابد أو سيتوجب عليك، راح يكون لازم عليك etc. Exemple, il faudra patienter. Il faudra patienter
يعني لابد من الانتظار أو سيتوجب عليك الانتظار. مثال آخر: Il faudra me contacter dès ton retour. Il faudra me contacter dès ton retour. يعني سيتوجب عليك أنك تتصل بيا أو أنك تشم كونتاكت يعني فور عودتك. هنايا contacter deuxième verbe donc جا في l'infinitif كما شفنا tout à l'heure. كاين صيغة أخرى جد مستعملة في الفيتور أو في المستقبل وهي il va falloir. il va falloir. il va معناها يذهب، ولكن هنايا في هذه الحالة il va falloir يعني راح يكون لازم عليك أو سيتوجب عليك، يعني نفس المعنى اللي شفناه tout à l'heure. exemple: il va falloir partir dès que possible. il va falloir partir dès que possible يعني سيتوجب عليك الذهاب أو الرحيل في أسرع وقت أو في أقرب وقت من تتسنى لك الفرصة أو من تسمح لك الفرصة. دونك هذوما الأوقات اللي شرحت معكم اليوم هما أشهر الأوقات المستعملة في تصريف الفيرب falloir، وبالطبع نقدر نصرفه مع بقية الأوقات مثل أي فعل، ولكن هذه هي الحالات يعني اللي نستعملوها تقريبا يوميا يعني في الحياة اليومية باللغة الفرنسية. فنتمنى انه الفيديو يكون نال اعجابكم، والى درس قريب ان شاء الله.